صباح الخير عليكم، صباح بطاقة إيجابية. كنتمنى هالفيديو يلقاكم في أحسن الأحوال، وإلا كنتو في العشية مساء النور عليكم. المهم كما شفتوا نضت الصباح بكري، عطيت الدجاجات ياكلوا ومشيت نبردع الحمارة باش نعملوا عليها البوشه ونعملوا عليها الماء والماكله اللي عنديو معانا. كما كتشوفوا غادي نحطوا عليها كلشي ونشدوا الطريق الخلا. ومن هذا الفيديو كنقول تحية كبيرة للمرأة القروية وتحية كبيرة لأي مرأة مكافحة، وصراحة اللي عندها تمارة بزاف في العروبية في البادية بالخصوص، وكنحييها من هذا الفيديو. المهم هنا كما شفتوا كنفرشوا داك البيشان كاملين تحت الزيتونه باش نسقطوا عليها فرحتنا وما يطيحنا شي زيتون في الارض ويدينا الوقت بزاف. ايوا هادشي اللي كاين. والصراحة كيكون واحد الجو فيه النشاط وفيه بزاف ديال الحوايج اللي كيعجبوني انا في هذا الموسم ديال الزيتون، اللي كي صراحة كيكون غزال وكيكون فيه الضحك والنشاط وكل شيء. وكاينه حتى عاوتاني الله يحفظ، خص المرأة ترد البال ملي يطلعوا على الزيتون، لان بزاف ديال الحوادث كيوقعوا في الايام ديال جني الزيتون. هنا كنجمعوا داك الزيتون كامل اللي عملنا في النهار، وكنعملوا هاد البرش بحال هيدا ونبقاو نسيبوه، يعني كنبقاو نسيبوه باش كيتصفى. الحبوب كيطيحوا ابعاد والوراق كيطيحوا يعني قبل ما يوصلوا لهنا كما كتشوفوا. نتمنى الفكرة توصل. لان الزيتون فاش كتسيبوا الوراق خفافين كيطيحوا قبل ما يوصلوا، والزيتون كيبقى حتى الاخير. وهنا كنت شديت طحت على يدي، الحمد لله اللي ما وقع لي والو. المهم كنتمنى الله الصحة والسلامة لاي واحد كيخرج كيتوكل على الله ويخرج، كينوي يخرج يعمل الشغل ديالو، كنطلبوا ليه السلامة والعافية يا رب. دابا غنقلب الناس بحال هيدا، ولكن هذه عالية عجينه انا خليها مالها زويته طويجين ما وصلش صافي سير. يد الفلاح نقية. هي الخوص. ها هي. شحال حيد؟ ما يبغاوش يتخلطوا. يلا خلط. شوف انا بنحط على شوف. نزلني. يلا روح. وإلا وصلت حتى لهنايا كنقول لكم شكرا على المشاهدة، وكما العادة كنقول لكم بالسلامة. اولادي يسرى. اويلي وحدي. اويلي وحدي، استغفر الله. قولي قولي. لا، اويلي وحدي، استغفر الله. نسيت هذا اللي ديالي. ما نحطش انا معاك، انا ما نحطش معاك ايسر، انا ما نحطش معاك، خليني نحط معاك. اوبا.